حضرة الأب تيبور باهيان، حضرة الأب أندون سارويان، الدكتور أرشاد فولاديان سعادة سفير جمهورية أرمينيا، الدكتورة نورا أريسيان عضو مجلس الشعب، السادة أعضاء الجمعيات والفعاليات الثقافية، السادة الإعلاميون والصحفيون، أيها الحضور الكريم، عندما تحلق الكلمة الصادقة ويسمو اللحن العذب، لا يسعنا إلا الاستماع والاستمتاع بنتاج الفكر الحضاري للإنسان والذي يتمثل في ثقافته. فالثقافة كانت وما تزال مرآة لتقدم الشعوب ومقياسا لحضارتها، لأن الشعوب المتحضرة فقط هي الشعوب التي تتحلى بالفن والثقافة. ونحن في سوريا مهد الحضارات والثقافات الإنسانية، كنا ولازلنا مثالا يحتذى به في الإبداع والخلق والتطور المستمر. وإن اللقاء اليوم بين أبناء الوطن الواحد بكل أطيافه يشكل لوحة حقيقية تتناغم وتتجانس فيها جميع أطياف اللون، مما يجعلها مطمعا لكارهي الحياة وتجار الدم. أما عن أمسيتنا اليوم فهي رد حقيقي لكل من أراد النيل من سوريا، سوريا الحضارة، سوريا الثقافة، سوريا الشموخ، لنقول أن سوريا ستبقى دائما رمزا للحياة بفضل أبنائها الذين كانوا أهلا لهذا الإرث الثقافي والحضاري. وفي ختام كلمتنا لا يسعنا إلا أن نشكر أشرف وأقدس الرجال أبطال الجيش العربي السوري، أبناء بواسل حرب تشرين التحريرية، الذين سقوا بدمائهم تراب الوطن فأزهرت ورود النصر والتحرير. فلولا انتصارات الجيش التي بدأت بوادرها تلوح في الأفق لما كنا اليوم هنا ننعم بالأمان وننظر إلى عيون أطفالنا ملأ بالأمل. الشكر لهذا الوطن الذي ضمنا في ربوعه، سوريا الحبيبة، بلد العطاء والخير. وهنا وبكل محبة وتقدير نتوجه بجزيل الشكر لقائد الوطن سيادة الدكتور بشار الأسد رئيس الجمهورية العربية السورية، الذي يحترم حريات الشعوب ويدعم التعايش والإخاء. قلعة هذا الوطن وسياجه المتين، حامي عزة سوريا ووحدتها. نتمنى لكم أمسية ممتعة، شكرا. Thank you.
أغنية حبيبتي الحان أرمين مانتاغونيان، غناء أسبيد كالخاتيريان، عزف على البيانو شانت كيشيشيان. Kidem sirume sinzulali sesta cum sireli Eru, ervu Avagnera kërgum pajsterin zes kërgum sireli Inchu asa, inchu Te երկում ես տխուր ես եմ գալիս կեզ յուր սիրելի Երու էրվիս Միայն երազ երկով ախ երազի հետքով սիրելի Ինչու ասա ինչու Kişere yergare aranskes İmsere de gare aranskes Varseret, varseret, açeret, kançeret Hayrum eniz, marum hokis Kişere yergare Aranskes imsere de gare aranskes varseret varseret hacheret kancheret ayrumenis marum hoki Ինչու սերը թակում մեր սրդում ենք բահում սիրելիս Երու էրվում Ինչու ուրիշի հետ քո փախտին ես տավում սիրելիս Ինչու ասա ինչու Հիշիր քո երդումը երբովը երկում էր սիրելի Հերու էրվում Հիշիր իմ ամպույրը որ սրդի արյուն էր սիրելի Ինչու ասա ինչու Աշխարը տադարգ է արանցքես, գյանքը չար գադագ է արանցքես, իմ սերը մորմոք է, իմ երկը պողոք է, այրո գրակ, մարո գրակ, աշխարը տադարգ է արանցքես, Աշխարը տադարգ է արանցքես, գյանքը չար գադագ է արանցքես, իմ սերը մորմոք է, իմ երկը փողոք է, այրո գրակ, մարո գրակ, այրո գրակ, մարո գրակ, Այրո գրակ, մարո գրակ։
المقطوعة الأولى ألحان الموسيقار أرام خاتشادوريان بعنوان رقصة الفتاة الوردية، والمقطوعة الثانية للفنان المبدع غوميداس بعنوان كيلي كيلي، عزف آني أبراهاميان على آلة الفلوت وجانيتا بورونسوزيان على البيانو. Thank you.
والآن مع أغنية أنت ملهمي من صياد نوفا، أداء ميغري بدريان برفقة ناريك أباجيان على البيانو. رقصة الطائر الأزرق للفتيات، أداء أراز برونسوزيان، ماري كاراجوزيان، ريتا كاليمكيريان، تدريب هافيرج سانوسيان. Let's go.
أغنية البلبل لسياد نوفا، أداء أسبيد كالخاتيريان برفقة شانت كيشيشيان على البيانو. بلبولي هيتلا تسيلي وارتين مان باتسيلي بلبولي هيتلا تسيلي وارتين مان باتسيلي وارتا جرو باتسيلي Patsis heli chega kizin man kiz man tunisan man chega kizin man
Çega kizineman, kizneman, kizneman, Tunisanneman. Yeresi de şaham suğamar, canı sursgu kaki zaman. Yeresi de şaham suğamar, canı sursgu kaki zaman. Meçki dunis hoske kamar, vo. Çega kizineman, çega kizineman, kizneman, kizneman, Tunisanneman. Çega kizineman, çega kizineman, kizneman, kizneman, Tunisanneman. Dard sasim bulan sarir, esinç paner vurdu arir. Dard sasim bulan sarir, esinç paner vurdu arir. Sayat nobun cunun arir, Çega kizineman, çega kizineman, kizneman, kizneman, Tunisanneman. Çega kizineman, çega kizineman, kizneman, kizneman, Tunisanneman. Çega kizineman, çega kizineman, kizneman, kizneman. Tunisanneman. مقطوعة نثرية بعنوان رقصة ساسون لكيفورك إمين، إلقاء روزان سيفيريغليان. ساسون سينيري بارا كيفورك إمين. هل سمعتم عن ضيعة أشناك الرائعة بساسون؟ حيث المشمش الذهبي يعلو غصون أشجارها، وأطيب الفواكه التي تمتاز بطعمها ومذاقها وحلاوتها اللامثيل لها، وعناقيد العنب والفواكه المجففة التي تعبأ عطرها قمم الجبال. أشناك تتربع على سفح جبل أراكاتس، ومجالس شعبها الطيب يزين أبواب منازلها وأرصفة شوارعها. رائحة خبز التنور الشهية تفوح من كل بيت، وكل يخبر الآخر ويدعون بعضهم البعض لإحياء ليالي السمر بالرقص والغناء. وعندها يتجمع الشباب والشابات في ساحاتها، الفتيات بفساتينهن الحمر الرائعة، والشباب بأزيائهم المزنرة. وعندما يعلو صوت الطبل والزمر تتوقف الأحاديث بين الناس، والكل يبدأ بالغناء ويدعون بعضهم البعض من سكان وزوار للمشاركة بهذا الاحتفال، ويرددون بصوت واحد: اكتفينا تعبا وعملا، أنهينا حصادنا، تعالوا لنرقص رقصة ساسون. وتبدأ رقصة ساسون. توقفوا توقفوا، لا تصفقوا، لأن هذه الرقصة
ليست ككل الرقصات، إنها حكاية شعب قتل وذبح وهجر واغتصب وضحى بأرواحه. إنها حكاية شعب تألم ودفع الكثير وذرف دموع الحزن أكثر بكثير من دموع الفرح. إنها حكاية شعب مغوار ومقاوم، رجالها ونساؤها أبطال. آه يا ساسون، هل تعلمون أن جبال ساسون تعانق الغيوم، وأرض ساسون المزروعة بالكنائس والقلاع والطواحين ترافق الأنهار والينابيع هناك؟ سماؤها يمطر المن والسلوى، وأي من وأي سلوى. كانت فتياتها الجميلات تذهبن إلى الحقول وهن تتمايلن بيمين وشمال بمشيتهن لتسحرن وتسرقن قلوب الشباب وتتزوجن لتتجدد الحياة بديار أجدادهم. ينجبون أطفالا ليدخلوا الفرحة إلى قلوب آبائهم وأمهاتهم، يدندنون أحلى الأغاني ويهزون سرير طفلهم الصغير حتى يغفو. آه يا تراب ساسون وحجر ساسون وينابيع ساسون، حيث كانت المحبة والسلام. حتى هجم العدو الغاشم والغدار واختلطت الحياة بالموت واستشهدوا وسقوا الأرض بدمائهم الطاهرة، ولكن رغم الظلم والذبح والقتل والدمار لم يستسلموا، بل بتوحدهم وإيمانهم بالنصر ارتفع صوت الطبل والزمر من جديد ورقصت ساسون من جديد. اجتمع شبابها وشاباتها ورفعوا أيديهم إلى السماء كما كانت من قبل. ارتفع الصوت حتى سمعتها كل الضياع والمدن وحتى الكون بأكمله، حيث اندهش الجميع برقصة ساسون، وفهم الجميع عندها ماذا يعني أن فتيات ساسون تجلبن الماء من الينابيع، والرجال يزلزلون الأرض بأقدامهم وبوحدتهم يبنون قلعتهم لحماية الأرض ولطرد الأعداء من ديارهم. يمسكون أيدي بعضهم البعض بقوة ويقومون من بين الأموات ويشعلون النار من بين الرماد ليحيوا من جديد. رقصت ساسون واندهش الكون، رقصت ساسون واندهش الكون، رقصت ساسون وفهم كل الكون. أرض ساسون تنتظركم، ارقصوا ارقصوا، لأنه سيأتي اليوم الذي يرقص فيه كل الشعب الأرمني يدا بيد على قمة جبل ماسيس. أغنية الدلال، أداء مغري بدريان برفقة ناريك أباجيان على البيانو. Hovera kisher
نان صاف کن چونیم شرورا تلان شرورا کیشه نان صاف کن چونیم شرورا جیران شرورا صفتا کارم دون چونیم خانات نرد باز هوبرا Sovda karem dunchunim khanat nerat pats hovera Zepurem sa Kam ervat serderun hoguda zepurem sarengukam ervat serderun hoguda alvartin alvam vartin im shogerasir hoguda alvartin alvam vartin این شغر هستی رو گودم شرورا شرورا تلان شرورا شهمار هوی سد ارهرا شرورا جیران شرورا اروات سردیس هو برا شنان صاف کن چونیم شرورا تلان شرورا کی شنان صاف کن چونیم شرورا جیران شرورا صفتا کارم دون چونیم خانات نرد باز هوبرا صفتا کارم دون چونی خانات نرد پاس هو برا رقص شعبية أرمنية شلخو أداء أرمين بيرتيزيان هايغا سوغومونيان سيرج أندونيان كريست أنتيبليان والفتاة هافيرج سانوسيان
وفي الختام نشكر حضوركم وكل الشكر لجمعية الأرمن الكاثوليك التي قدمت لنا مسرح أمينيان، وشكرنا الخاص للآنسة هافيرج سانوسيان التي قامت على تدريب الرقصات من خلال الراقصين والراقصات. والآن سنختم نصيتنا هذه بأغنية حلوة يا بلدي، أداء أسبيت كالخشريان ومغري بديريان، برفقة العزف على البيانو شانت كيشيشيان. وشكرا لكم. حلوة يا بلدي غنوة حلوة وغنوتين، حلوة يا بلدي أملي دايما كان يا بلدي إني أرجع ليك يا بلدي، وصل دايما جنبك على طول. واو ذكريات كل اللي فات فاكرة يا بلدي، قلبي مليان بحكايات فاكرة يا بلدي، أول حب كان في بلدي مش ممكن أنسى يا بلدي، فين أيام زمان قبل الوداع كنا بنقول إن الفراق لا مستحيل، نحن الاثنين مليانة بأمل إن احنا نبقى موجودين في بحر الحب على الشطين. كلمة حلوة وكلمتين حلوة يا بلدي، غنوة حلوة وغنوتين حلوة يا بلدي، فين حبيبي القلب يا بلدي كان بعيد عني يا بلدي، وكل ما بغني بفكر فيه، قول يا حبيبي انت سايبني ورايح فيه، اجمل لحن ده هنغني احنا الاتنين، يا محلى كلمة بلدي في غنوة بين سطرين، يا ليل يا عين يا عين يا ليل. كلمة حلوة وكلمتين حلوة يا بلدي، غنوة حلوة وغنوتين قمر يا بلدي، أملي دايما كان يا بلدي إني أرجع ليك يا بلدي، وأفضل دايما جنبك على طول. قمر يا بلدي سوريا يا بلدي.